درت واحد الفيديو تنهضر فيه على السيارات ديال الاطباء في المغرب من باب المزحه والتفواج والضحك والتقشع. طلبوا مني بزاف الاصدقاء ديالي وصحابي باش نهضر لهم على سيارات رجال الاعمال، التجار، ال businessmen في المغرب. هما عادة تيكونوا شباب، لانه رجال الاعمال يقدروا يبقاو حتى 74 سنة تنقول لهم شباب، tout simplement لقاش عندهم الفلوس. هو تبقى عنده 17 عام ثابتة وما عمرها تتحيد ليه. رجعوا لموضوعنا ديال السيارات. بالنسبة لرجال الاعمال، ال businessmen، التجار، الشباب، فتيشريو السيارة وحده، ماشي السيارات بزاف. هاد الطوموبيله هادي هي ال Porsche Cayenne ال coupé، le E hybride، وعاده عادة عادة ما تيفوتوش هاد اللون اللي غادي نوريكم في التصاور. كاين هاد اللون هذا وهاد اللون وهاد اللون واخيرا هاد اللون. اللي ما عندوش في التجار و les businessmen هاد الطوموبيل هادي، فعرفوا هو راه ماشي تاجر ولا باقي ما عرفش هاد الطوموبيل. والى اللقاء.